الآن ساحة الوثبة، قطع الشورجة وشارع الجمهورية. عافية عليكم. الأبطال سووها ناصرية. يا الزلمة بغداد قلبوها ناصرية اليوم. ما بيها صوت بعد، ما بيها صوت، كلنا كاتب. الآن منطقة الشورجة. قطع منطقة الشورجة. يلا هاي بغداد الكل تطلع، لا حد يظل قاعد ببيته. خليل بشيرة مرته اللي يظل قاعد ببيته. خليل بشيرة مرته اللي يظل قاعد ببيته.